بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. On va essayer de pratiquer les fonctions passées. On a les fonctions suivantes: function, learn, rtrim, left trim, trim, in-str. On utilise bien sûr les instructions séquentielles. إذ نقوم بإعطاء تذكير عن نمط جمل حرفية. إذ لدينا النمط string عندما يتم كتابة string بمعنى بشكل عشوائي par défaut تحجز 255 حرف متضمن في ذلك المسافات. إذا 255 حرف كحد أقصى. لدينا مثال آخر string étoile 1 بمعنى un seul caractère, c'est-à-dire un caractère unique. بمعنى نستعمل إطوال أن حرف واحد، مثل عندك سيفيليتي فيمينا بيان ماسكولا. لدينا مثال آخر سترينج إطوال نف بمعنى 9 أحرف، حجز 9 أحرف في الذاكرة. مثال على ذلك ديمنشن كارت ديدونتيتي ناسيونال، رقم بطاقة التعريف الوطنية، تحجز 9 أحرف في الذاكرة. لا ريزرفاسيون دون لا ميموار 9 كاركتير. مثال آخر سترينج إطوال 6 بمعنى 6 حروف، يتم حجز 6 أحرف في الذاكرة. مثال على ذلك دايمنشن نيميرو ديتابليسمون از سترينج إطوال 6. لدينا مثال آخر سترينج إطوال 12 بمعنى حجز 12 حرف في الذاكرة. مثال على ذلك دايمنشن نيميرو دو سيكوريتي سوسيال از سترينج إطوال 12. نقوم بتسليط الضوء على الدوال السابقة التي تنطبق على الجمل الحرفية. لدينا الدالة الأولى سبيس آن، دور هذه الدالة هو ترك الفراغات. ترك فراغات سبيس 5 ترك 5 فراغات. لدينا مثال على الجملة بتطبيق الدالة سبيس سي ان إيكال سي اف بي سبيس 3 تيميمون بمعنى ترك 3 فراغات بين الكلمة الأولى والكلمة الثانية. إذن عند حساب طول هذه الجملة نتحصل على 15. لدينا 4 زائد 3 زائد 8، إذن النتيجة 15 للطول. لدينا دالة أخرى دالة in-str، دور هذه الدالة هو البحث عن جملة فرعية داخل جملة أخرى، c'est-à-dire sous-chaîne dans une chaîne. مثال على ذلك in-str CFP F بمعنى الحرف F موجود في الوضعية رقم 2. إذن نتيجة هذه الدالة هو 2. الفا ريتشورني 2 بمعنى تقوم بنتيجة هذه الدالة هي 2 بمعنى الوضعية الثانية. F موجود في الوضعية الثانية. لدينا مثال آخر in-str CFP K، نتيجة هذه الدالة 0. الفا ريتشورني 0. بوركوا؟ لأن ك غير موجود في الكلمة CFP، النتيجة 0. لدينا مثال آخر CFP P، إذا النتيجة 3 لأن P موجود في الوضعية رقم 3. الفا ريتشورني 3. فوالا. لا فونكسيون سويفون ال تريم بمعنى دور هذه الدالة هو حذف الفراغات من جهة اليسار ليفت. مثال على ذلك سي 2 إيكال سبيس 2 سي اف بي بمعنى عند تطبيق الدالة ال تريم على الجملة سي 2 تقوم بحذف فراغين من جهة اليسار. إذن بعد حساب طول هذه الجملة نتحصل على 4 لأن تم حذف الحرفان، وبالتالي النتيجة طول الجملة CFP هي 4. إذن النتيجة 4. لدينا دالة أخرى رايت تريم بمعنى حذف الفراغات من جهة اليمين. مثال على ذلك C2 إيكال CFP سبيس 3. عند تطبيق الدالة رايت تريم على C2 نتحصل على 4 دائما في النتيجة. يتم حذف 3 فراغات وعند حساب طول هذه الجملة نتحصل على 4. إذ لدينا الدالة الأخيرة تريم تحذف الفراغ من جهتين دوني دو سونس. مثال على ذلك سي 2 تساوي سبيس 3 سي اف بي سبيس 2 بمعنى تقوم بحذف الفراغان من جهة اليمين وثلاث فراغات من جهة اليسار. نتيجة هذه الدالة هي 4 بعد تطبيق الدالة لان. إذ نقوم ببرمجة 3 أزرار. الزر الأول عبارة عن جملة تحتوي على 6 حروف كما تلاحظون، 2 زائد 4 لكلمة CFP. الزر الثاني يحتوي على الجملة طولها 4 زائد 3 لأن CFP 4 و3 أحرف.
ثم الجملة الأخيرة تحتوي على 3 زائد 4 زائد 2، المجموع 9. إذن نقوم ببرمجة 3 أزرار على النحو التالي. إذن نقوم ببرمجة الأزرار على حسب الأمثلة السابقة من أجل الفهم. لدينا الزر الأول ألغوريثم التخيم الخاص بحذف الفراغات من جهة اليسار كما تلاحظون. لدينا تصريح بالمتغير الإدخال C2 لاشين 2 طولها 6. لدينا متغير الإخراج حساب الطول هو الطبيعة نتاعو أعداد صحيحة أونتي. نقوم بمطابقة مع الكود الفرعي، بمعنى عندما يتم النقر على الزر الأول واختيار الحدث اون كليك من تبويب ايفنت نقوم بكتابة الكود. إذ نقوم بمطابقة إن صح التعبير بين الخوارزمية باسكال والكود الفرعي الذي سوف نقوم بالتنفيذ على حدة. كل إجراء نقوم بتنفيذه على حدة. إذ لدينا مطابقة دايمنشن C2 بمعنى لاشين 2 as string étoile 6، لأن العدد الأحرف الموجودة في الجملة السابقة على حسب المثال تحتوي على 6 أحرف. إذ نقوم بكتابة 6 من أجل توضيح المطابقة مع المثال. كذلك لدينا آل طبيعته صحيح عدد صحيح آل as integer، نقوم بديبو بداية الخوارزمية، ثم نقوم بإدخال الجملة C2 إيجال input box donner une chaîne في المربع الإدخال اللي هو input box input data. نقوم بمعالجة، لدينا عملية واحدة اللي هي نقوم بكتابة على النحو التالي ال تساوي اللي هو طول الجملة يساوي لان، ثم نطبق الدالة ال تخيم من أجل حذف الفراغات من جهة اليسار لC2، ثم نقوم بعرض النتيجة في المربع الإخراج اللي هو message box c'est-à-dire communiquer l'affichage vers l'extérieur. Le nombre de caractères equal اللي هو رمز الربط سبيس 5 ترك 5 فراغات. هذه ليست لها علاقة مع الإدخال إنما في العرض معناتها من أجل ظهور فراغات في نتيجة العرض. ثم نقوم ربط الجملة فارغة مع متغير الإخراج ال. إذن عند تنفيذ هذا الكود بالطريقة التالية تحصل على مربع الحواري input box كما تلاحظون. نقوم بترك فراغين عند إدخال المعطيات، نقوم بترك فراغين بمعنى نقوم بالنقر مرتين على لوحة المفاتيح ثم نكتب الكلمة CFP. إذن بهذه الطريقة لدينا الجملة تحتوي على 6 حروف. ثم نقوم بالنقر على زر التنفيذ، نتحصل على طول جملة 4 بمعنى البرنامج قام بحذف الحرف الأول والحرف الثاني وحساب طول الجملة. إذ نتحصل على 4 في طول الجملة. هذا عن الإجراء الأول. إذن بنفس الطريقة نقوم بالنقر على الزر الثاني واختيار الحدث اون كليك من تبويب ايفنت ونقوم بكتابة الكود التالي. إذن لدينا مطابقة كذلك بين خوارزمية باسكال ألغوريثم ارتريم والكود الفرعي. إذ نقوم بالتصريح بالمتغير الإدخال C2 شان 2 كاركتر تحجز 7 أحرف كما تلاحظون، ثم المتغير من نوع عدد صحيح نقوم بمطابقة كذلك مع الكود دايمنشن C2 as string étoile 7 بمعنى حجز جملة تحتوي على 7 أحرف، ثم المتغير إخراج ال من نوع عدد صحيحة، ثم نقوم ببداية الخوارزمية نقوم بإدخال الجملة دوني شان لير C2 نقوم بالمطابقة كذلك مع الكود C2 إتيغال input box دوني شان. نقوم بمعالجة، لدينا معالجة ال إتيغال لان ارتريم C2 بمعنى حذف الفراغات من جهة اليمين، ثم نقوم بعرض النتيجة message box le nombre de caractères equal رمز الربط سبيس 5 رمز الربط ال، إذن من أجل إخراج النتيجة. إذن نقوم بتنفيذ هذا الكود. إذن عندما نتحصل على المربع الحواري input box نقوم بكتابة CFP والنقر على OK بمعنى الجملة
تحجز 4 أحرف الأولى للكلمة السياقية، والباقي 3 أحرف من جهة اليمين. إذا عند النقر على أوكي نتحصل على حذف الفراغات من جهة اليمين وعرض نتيجة عدد الأحرف اللي هي 4 دائما، إذن على حسب المثال السابق. إذن هذا عن تنفيذ الكود الثاني. إذن بنفس الطريقة نقوم بالنقر على الزر الثالث من أجل حذف الفراغات في الاتجاهين، ثم نختار الحدث سون كليك من تبويب ايفنت، ثم نقوم بكتابة الكود الفرعي التالي الذي مطابقة بين الخوارزمية والكود الخوارزمية باسكال الغوريثم تخيم. ثم نقوم بتصريح بالمتغيرات فاريابل سي دو شان دو كاركتير. إذن جملة حرفية تحجز 9 أحرف كحد أقصى، c'est-à-dire on doit limiter la réservation. لدينا 9 أحرف كحد أقصى. لدينا كذلك حجز متغير من أعداد صحيحة L، مطابقة كذلك مع الكود dimension سي دو as string étoile 9 virgule L as integer début بداية الخوارزمية. لدينا سي دو إيكال input box données chaîne، يقوم بإدخال المعطيات الجملة la chaîne 2. ثم نقوم بمعالجة، لدينا معالجة L تساوي لان حساب طول الجملة بعد تطبيق الدالة تخيم لان تخيم سي 2. ثم نقوم بعرض النتيجة communiquer l'affichage vers l'extérieur message box le nombre de caractères equal رمز الربط سبيس 5 رمز الربط ثم المتغير إخراج L. إن هذا عن الكود الخاص بحذف الفراغ في الاتجاهين. نقوم بالنقر على زر التنفيذ تحصل على مربع حواري input box. نقوم بالنقر 3 مرات على مسطرة المسافات من أجل ترك 3 فراغات. نقوم بالنقر على 3 مرات على مسطرة المسافات من أجل ترك 3 فراغات. ثم نقوم بكتابة الكلمة CFP. بهذه الطريقة يتم حجز استهلاك إن صح التعبير 7 أحرف ويبقى حرفا من جهة اليمين. إذن ثم نقوم بالنقر على زر أوكي تحصل في النتيجة على طول الجملة 4. إذن هذا عن تنفيذ مختلف الأكواد. إذن مطلوب إعادة الأكواد ورؤية التنفيذ وتدوين الملاحظات. بالتوفيق الجميع إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.